الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، والصلاة والسلام على نبينا محمد. السلام عليكم حبيباتي، كيف عاملين؟ لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى هاد الفيديو يلقاكم في أحسن صحة وفي أحسن حال يا رب. اليوم جيت باش نقدم لكم واحد الطبق ديالنا اللي هو الطاجين المغربي طاجين البقري بالسفرجل. فكنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش في التعاليق ديالكم، واللي باقا متشاركش القناه تشارك معنا، مرحبا بكم. فانا كنتشكر لكم بزاف على الدعم ديالكم، كنتمنى من الله يستمر ونكون خفيفه على قلوبكم. يلا حبيباتي تبعوني، غندخلوا للمطبخ باش نقدم لكم طبق اليوم. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم. يلا غنمشيو ندخلوا. دونك حبيباتي غنقدم لكم مقادير ديال الطاجين ديالنا بالسفرجل. شنو غنديروا فيه؟ دونك هنا عندنا اللحم. دونك كتعملوا الكميه ديال اللحم اللي بغيتو، كل واحد على القد ديالو. انا تقريبا عندي هنا 500 غرام ديال اللحم. عندنا هنا البصله، عندنا هنا القزبر ومعدنوس يعني مقردين، مطيشه صغيره مقطعه طريفات، وجوج او 3 دراس ديال الثومه. انا عامله هنا 3. وهنا عندنا سكينجبير جنزبيل، وعندنا هنا شويه الملحه، وعندنا هنا البزار، وهنا الكركم، وعندنا هنا شويه القرفه، لحقاش هاد الطاجين غيكون شويه فيه الحلاوه. Donc je répète pour les filles en français. Donc aujourd'hui je vous présente un tagine de bœuf au coin. Donc ici on a à peu près 500 grammes de viande. Après c'est à votre choix la quantité. Du tomate coupée, une petite tomate, 3 pousses d'ail, plus de coriandre et persil coupé, fraîche, plus d'oignons, à peu près 3 oignons. Ici on a des poivres, du sel, du gingembre, plus un petit peu de cannelle, plus comment on appelle ça, du curcuma. دونك maintenant غندوز معكم طريقه التحضير. وهنا عندنا شويه الزيت البنات. دونك ان بي فوالا دويل ابري ان كار دو فيغ. دونك لويل ابري سي فوت شوا. دونك كل واحد ابري من بعد كيعمل الزيت يعني الكميه اللي يحب، كل واحد على قده. غندوز معكم طريقه التحضير. وهنا البنات عندنا نسيت، وهنا عندنا هنا السفرجل. دونك هذا هو السفرجل البنات، فوالا دو كوان. شي با واش كتعرفوه ولا لا، ممكن تقشروه ممكن ما تقشروش. فانا كنبغي نقشرو شويه، من الاحسن ما تقشروش، فهو دغيا كيتبدل اللون ديالو. خاصكم ان مجرد ما تقشروه تقطعوه تصاوبوه وطيبوه. فهنا عندنا السفرجل. دونك غنخليوه على جنب. السفرجل غندوزو نحضروه من بعد ان شاء الله. دونك غنوريكم طريقه التحضير. بسم الله. دونك اللحم ديالنا غناخذوه بحال هكا في الطاجين، غنحطو عليه هذاك. دونك غنخلط هاد التوابل مع بعض. دونك سي يعني عندنا هنا معلقه ديالها بهذا القياس. عندنا هنا معلقه ديال السكينجبير، وعندنا نص معلقه ديال القرفه، نص معلقه ديال الكركم، ونص معلقه ديال البزار. دونك ما نبقاوش عطريه باش حتى البنه يعني ما يعني نستطعموا مذاق ديال الخضره ديالنا واللحم ديالنا. دونك غنعمل شويه هكا، ما نكثروش العطريه فلوش ما تحرقش لينا. وغادي نعملوا شويه ديال هكا ديال القزبر والربيع، نحطو غير النص حتى من بعد ندير البصله، وغنزيد الباقي ملي كيطلق الماء ديالو كنزيد. وغنعمل هاد الزويته ديالنا، ما نقووش الزيت. دونك نحاولوا نمزجوه مزيان في هادشي هكا الحماد ديالنا في العطريه. دونك كنديروش عطريه كلها البنات من الاول باش ما تيحرقش لينا الطاجين ديالنا. دونك هنا راه عملت العطريه مع هذا. فوالا الطاجين هنا من يعني عزيز عليا فيعني من الاكله المفضله عندي، كيعجبني بزاف. فوالا دونك غادي نحطوه بحال هكا. غادي نزيد هذاك الريوس تاع الثومه، نزيد هذاك الريوس ديال الثومه اللي عندي. دونك انا 3 ريوس. ابخي كل واحد ثاني على حسب الذوق ديالو. نزيد نخلطو باش
نصيب هكا ديك الثومه غير ما تنزلش لينا لتحت وتحرق لينا. يعني راه غطلق البنه ديالها. من بعد البنات غادي نزيدو غنحط هاد البصله، غندير البصله من الفوق. فوالا نديرو بلي ديك البصله اللي عندنا. انا البصله البنات كنجمدها ما كنخليهاش هكا، كنقردها من قبل. هذه راه مجمده البصله، راه ماشي طايبه البنات. دونك لونيون لي با كويتي لي جيست سي دي زونيون سيرجيلي. ما كان جاجي دي زونيون جو كوب تو ان سول كو جو مي دون ان بلاطو دون او فريغو جو بيل ان بو دو سيل من الفوق جو مو باردون كنديرو في الكونجيلاتور حتى كتجمد وكنجمعها وكنديرها في الصاك ديالها. دوك دابا غادي نزيد هذيك شويه الطماطم اللي عندي بعد ما عملت هكا، نعملوها من الفوق هكا. هاد المطيشه كتعطي ديك الدغميره تجينا شويه خاطره. ودابا غادي نزيدو شويه هكا هذيك نزيدو الربيع اللي عندنا، ماشي كلشي كان يتخرط لينا. داك هذا اللحم البقري بغيتو تعملوه باللحم يعني ديال الغنمي ماشي مشكل، فانا كنفضل نعملو باللحم البقري. دونك سا سي لا فياند دو فو. دونك دابا غادي نحطو على النار، غنزيد فيه واحد شويه ديال تقريبا نوريكم الماء شحال. دونك غندير واحد نص كاس تاع الماء، نص كاس تاع الماء نخوه من الجناب. علاش؟ باش ما يتحرقش لينا، حيت درنا العطريه باش ما يتحرقش لينا. صافي هكا وكنحطو على النار مهيله. راكم عارفين الطريقه ديال الطاجين. دونك غادي سور لو فو كوم سا وان شاء الله يا بخي اون فا باسي نوريكم. باش دابا غندوز معكم نوريكم لا بريباراسيون ديال الخضره ديالو. دونك البنات انا رجعت لكم بعد ما حطيت الطاجين ديالنا يطيب. دابا غندوزو لطريقه التحضير ديال الخضره ديالنا. هذاك السفرجل، دونك غنحطو السفرجل هنايا. دونك السفرجل كنظن راه معروف هو كيشبه للتفاح، يعني الغاصون بلو بون مي سي دو فروي سي با دي فروي. دونك سي دي ليغوم لي في، دونك اون فرونسي سي دي كوان. دونك هذا السفرجل ما عرفتش انا في بلدان اخرى شنو كيدير، بس نسيت ما خليتوش. فهو شبيه بالتفاح بس ماشي تفاح. لما ندوقوا المذاق ديالو فهو حامض بالنسبه للاخوات، يعني حنا في المغرب كنقولوا السفرجل. دونك غنعمل راس معلقه ديال القرفه، غنوريكم راس معلقه ديال القرفه وشويه الملحه. دونك الملحه حسب الذوق، ما تكثروش الملحه لانه كيجي هذا فيه الحلاوه. من بعد نبعثها غنديروا ليه الحلاوه وغنزيدوا عليه الماء. نديروا الماء جهد اللي غادي يطيب فيه. فوالا. ودابا هذا غادي نغطيوه وغنخليه بحال هكا يطيب غير في هذا الماء، يعني غير الماء. جي مي جوست دو لو افيك ان دومي كويير، ان دومي بتيت كويير دو كانيل بلس ان بو دو سيل. دونك لو سيل سو فور ا ميزور، دونك شاكا سون غو. دونك انا عملت القرفه وشويه الملحه، غير نص معلقه ديال القرفه، وعملت الملحه يعني على حساب القياس ديال لا كونتيتي اللي عندي، وعملت الماء وغادي نحطوه على النار يطيب. ملي غيطيب وتصفى الماء ديالو، الا بقى الماء زائد غادي نحيدو نقصو، ما بقاش الماء زائد وقف يعني بقى غير شويه، عاد غندوزو للطريقه التتمه نوريكم الطريقه ديالو كيفاش غنعملوها من بعد. هو راه كيجي هائل ما نقولش لكم. دونك غنمشي نحطو على النار سمحوا لي غنحطو على النار. بعد ما يطيب الطاجين ديالنا يطيب نرجع معكم نوريكم التتمه ان شاء الله. باش نوريكم دوك السفرجل من بعد ما حطيته كيطيب في داك الماء ديالو مع شويه القرفه. دونك ها هو مادام البنات ملي كيبدا يدخل الطياب، دونك انا حطيت هكا الشوكه بدات كتدخل هكا، عاد شوفوا الشوكه بدات كتدخل يعني الطياب بدا كيدخل فيه. غنزيدوا السكر، فالسكر يعني باش الجهد اللي يتعسل، فانا تقريبا هنا غندير واحد نص كاس تاع السكر باش يبدا يتعسل فيه. ومن بعد غندوق، لقيت الحلاوه ناقصه غادا نزيد السكر، لقيت الحلاوه مزيانه غنحبس. فالماء الا جاكم كثير غتنقصوا الماء. فانا بالنسبه لي هنا يعني عندي السفرجل كثير الماء لحد القد، فما غاديش نقص الماء. دونك غنخلي الماء كما هو، وغنزيد تقريبا نصف كاس ديال السكر، تقريبا قياس ديال 5 المعالق كبار ديال السكر. تقريبا غنزيد 5 المعالق في هذا المقاس ديال هكا معلقه، غنزيد 5 وغنديرو عليه من الفوق ونزيد نخليه يكمل الطياب ديالو ونقص العافيه. خاصه العافيه تبقى على المهال جهد لي يتعسل السفرجل ديالنا ان شاء الله. وبعد نرجع معكم نوريكم تتمه تحضير الاكله ديالنا، الطبق ديالنا ديال اليوم. دابا البنات بعد ما طاب اللحم ديالنا، الطاجين ديالنا ها هو طاب.
دابا اللحم ديالنا ها هو طاب، يعني دخلوا الطياب. فكنتكو باش كتعرفوا اللحم واش طاب البنات بالنسبه للمبتدئات، فكنتكو بالشوكه. دونك بحال هكا، الا الشوكه دخلت في اللحم ديالنا طاب. فوالا دونك ها هو طاب. دابا غادي نزيدو عليه الزبيب باش كيعطي مذاق ديال الحلاوه. نديرو عليه الزبيب كيعطي حتى واحد البنه زوينه. فوالا هاد الزبيب هو كيعطي واحد الحلاوه ما نقولش لكم البنات، كتذوق بطبيعه الحال الملحه. ودابا غادا نزيد نستف فوق منه هاد السفرجل ديالي من بعد ما تعسل. فها هو شفتوا يعني كيفاش التعسيله ديالو ولات، يعني السفرجل ديالي ها هو تعسل. دونك ابخي كوي بيان. فوالا غنستفو في الطاجين ونرجع معكم باش نوريكم الشكل ديالو النهائي ان شاء الله. دابا حباباتي رجعت معكم بعد ما استفت هاد السفرجل وخليته شويه وغطيت الطاجين وخليته شويه هكا طبخ معاه، خدا ديك الغلوه ديالو وسقيت يعني الطاجين ديالها بداك الماء اللي تعسل ديال السفرجل. فما نقولش لكم راه كيجي رائع ولذيذ وساهل يعني في التحضير ديالو. فكنتمنى تجربوه ويعجبكم، وكنقول لكم هنا شهيه طيبه، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم. فبسلام عليكم، كنحبكم كنحماق عليكم، وشكرا بزاف حبيباتي على الدعم ديالكم، ويا ربي يا ربي تحفظكم وتنجيكم يا ربي من كل اذى يا ربي. يلا باي، بسلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم.